طيب هي هاي بنوتة. هاي بسة ما لها دخل برسم لا جود. بس يعني طيب شو ما هي بتشبهها؟ لا ما بتشبهها. شهد and جود. مرحبا، كيفكم؟ اليوم بدنا نسوي فيديو الرسم، والفيديو كتير أنا متحمسة، متحمسة كتير للفيديو. واحكي لهم شو الفيديو. الفيديو هو إنه واحد يرسم على ظهره وواحد يرسم على الحيط. يعني اللي على ظهره هذا بده يرسم إشي وهذا لازم يحزر شو اللي برسم. وأنا كتير متحمسة، ويلا تعالوا ما نبلش. يلا نبلش، 1 2 3. هلا بدنا نبلش. يلا يلا استنى. شو هاد اللي كتبتيه جود؟ خلصتي؟ لا لسه. خلصت. لا لسه. ولا خلصت. ماما دوري دوري أنا. شو هاد جود؟ دوري أنا. شو؟ وقلب كمان يعني. خلص يلا. okay 1 2 3. فرجينا اياها يا جود. من هناك روحي. بس يلا هاي وردات كمان، يمكن اخذ point. يلا هلا دورك انت يا شهد. طيب okay. يلا مستعدة يا جود؟ وهلا همو صار بدها تلعب وحدة، وانا حكيت لها okay، وهلا بدنا نبلش نلعب مع بعض. يلا يا حمو، اول حارسم انا. يلا. يلا 1 2 3. شطورة هموس. يلا دور جود. هلا بدنا نبلش مع جود. يلا يا جود انا اول. okay طيب يلا. ايه هيك. هيك. وخلصتي؟ ماما هاي. لا لا همس. خلصتي؟ استني يا جود. خلاص يلا okay. بعدين هيك وهيك. وبعدين هيك. استني يلا. ما بصير جود. شوف عليك، طلع علي. هاي إلي، هاي شو؟ خلصتي؟ هاي شي. okay يلا هلا. لا وشو ماله؟ خلاص شو؟ خلصنا. okay؟ لا هاي شهد، هاي شي، شهد. يلا خبيها. هاي. فرجينا يا شهد. cat. wow. فرجينا. point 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 point. point لجود مو إلك. ليه؟ لأنه جود قريب من الرسمة يعني. أي ما أنت دايما. خايفة كثير أخسر. يلا يلا ارسمي. طيب خلاص؟ استني ما برسم. شو حاسة حالي عم برسم على الحيط. شو يعني؟ خلصتي؟ لا لسه. خلاص؟ شو يعني؟ امسكيها امسكيها كويس على ظهرها عشان هي تحس شو عم ترسمي. شو خلاص؟ استني جود. يلا. 1 2 3. طيب هي هاي بنوتة. هاي بسة ما لها دخل برسم لا جود. بس يعني طيب شو ما هي بتشبهها؟ لا ما بتشبهها. المفروض انا يصير. هاي بسة وهاي بنت. طيب ما هاي بنوتة كمان يعني، هاي بسة. يلا. okay. خلصتي؟ لا لسه. استني. خلصتي؟ طيب يلا استني. استني. خلاص؟ يلا. استني لسه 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 ما خلصت شهد. طب يلا خلصي. خلصنا. طيب يلا. يلا. واحد اثنين يلا فريق. رسمت انه بترمي الكرة زي هيك. طب شوفي رسمة شهد. هلا آخر دور لجود، بعديها دور لشهد. يلا. يلا ارسم. يلا استني. شوفي شو خلصت؟ خلصتي؟ بس شو خطرني؟ خلص. يلا. 2 3. سمكة وشمس. شو هالرسمة؟ خلاص عادي نحطها على الخريص. يلا. okay. هيك. لا لا. شو استني؟ طيب. بس هيك. 1 2 3. تفاحة. وأنا رسمت هاي strawberry وهاي بندورة وهاي بطاطا وهذا بروكلي، واحد بده ياكلهم. شوف ماما. يعني متعادلين، انت point وهي point. خلاص؟ وهيك خلصنا الفيديو ولعبنا وكيفنا وتعادلنا أنا وجود، وأنا كتير. كثير عجبني الفيديو، ولا تنسوا تعملوا لنا like وال share وال subscribe وتشتركوا بقناة شهد وجود. مع السلامة.